الاستراتيجي نتاع ال télétravail، pourquoi pas حتى à part الكوفيد و à part كل شيء، معناها تنجم plusieurs sociétés تاخذها comme معناتها comme exemple، معناتها حتى من ميتزو اللي هي حاجة ناجحة برشا، معناها que ce soit لل société ولا l'employé. حاجة عندها des avantages اكثر من اللي نجمو نتخيلوا. Emna Benahrouz, je fais partie de l'équipe Midzo en tant que conseillère clientèle depuis 2014. خرجت en télétravail من أول ما بدأت l'expérience. En fait, Midzo حسب ما نتذكر كانت من أول les sociétés, les entreprises اللي خرجوا en télétravail. كنت parmi l'équipe الأولانية بالكل. يحيى صدام، j'ai intégré Midzo en 2016 en tant que conseiller client. Bon, في ميزو برشا حاجات، l'expérience، les compétences، ال savoir-être، le savoir-faire. شدتني ميزو، زدت عرفت فيها المراة اللي حبيتها، on a construit une famille، زدنا خرجنا en télétravail jusqu'à maintenant. عرسنا واحنا مازلنا en télétravail، جبنا بنوته واحنا مازلنا en télétravail، كبرت البنوته واحنا مازلنا en télétravail jusqu'à maintenant، حتى رجعت معناها من ال congé de maternité ومازلنا en télétravail. حاجة عندها des avantages اكثر من اللي نجمو نتخيلوا. اول حاجة نجمت نحمي روحي، نجمت نحمي عائلتي، نجمت نحمي بنتي. ثاني حاجة لقيت ازيد وقت لروحي، لقيت ازيد وقت لعائلتي باش نجم نتلهي بها. في الخدمة قاعدة نجم نخدم مرتاحة اكثر من اللي كنت في البلاتو. قاعدة نتوحش في صحابي mais quand même قاعدين نحكيو على خاطر en télétravail، قاعدين عندنا les outils اللي نجمو نقعدو بهم en communication مع بقية les collègues الكل. Bon، ك expérience حاجة باهية برشا، عاونتنا نجمنا نربحو برشا فلوس، فلوس transport. Techniquement من الاول بالكل كنت ماشي في بالي اللي مانيش باش نلقى راحتي، au contraire مع برشا عباد اللي كنا متخيلين اللي الخدمة في الدار باش تكون اصعب من الخدمة معناتها في sur site في البلاتو. بالنسبة لل télétravail في الدار عندنا PC، عندنا الانترنت en illimité، l'équipement كامل. الحقيقة ما لقينا حتى problème، معنا l'équipe نتاعنا، équipe IT، les managers. نخدموا الحقيقة يد بيد، façon انه اي conseiller ما ينجمش عنده هكا problème صغير ولا panne، donc بالوقت يبدا معك شكون من ال IT. En tant qu'équipe ما بخلناش على بعضنا، كنا الكلنا حاضرين، اللي نجم يعاون باي حاجة يعاون. الناس كل عملت les efforts نتاعها باش نجمنا معناها نكونوا كاينه عبارة sur site، معناها عبارة ما تبدل حتى شيء، حتى ال production نتاعنا en télétravail ولات plus élevée معناها que في ال site. معناها اصلا في ال site توصل انت ما نعرفش تخدم في الوقت نتاعك، transport جاي قبل بعدها عندك ساعة ونص ولا ساعة وانت ما انت بوس ولا تاكسي ولا اللي هو اصلا توصل déjà تعب. Par contre là en télétravail bien reposé، تخدم على راحتك، ما عندكش حتى pression، tu partages وقتك الكل avec ta famille، même حتى وانت تخدم quand même معناها باش تلقى روحك بحذا داركم، بحذا صغارك، بحذا مرتك، حاجة تشجع برشا معناها، و l'avantage هذايا بالحق معناها يتحسب بالميزو. ثما une certaine stabilité توا بال bébé، نخدم انا في بلاج وراجلي في plage، de façon انه الزوز نجمو نلقاو الوقت باش نتلهاو بال bébé نتاعنا. En fait نخدم انا par exemple الصباح، نجم هو يشد ال bébé، بعد يخدم هو ال soir، نجم انا نشد ال bébé. كي كنا نخدمو sur site، vu ال transport والمشي والجاي ومعناتها ال disponibilité نتاعنا الزوز ما كانتش حاجة possible انها تصير. Les heures d'allaitement موجودين، que ce soit نخدم sur site ولا حتى نخدم en télétravail. ابسط exemple معناها pause déj، واحد ما كانش مثلا يخلط على الفطور العشاء مثلا مع en famille، مع دارهم، مع عائلته. En télétravail لا، بالعكس ولات avantage باهي برشا، وانه واحد يلقى دارهم، يلقى عائلته، يقعد مع مرته، يقعد مع صغاره، مع امه، مع ال famille الكل، فهمت؟ كنا مانيش en télétravail الحقيقة ما دخلتش عليهم هذوما، معناها اللي هما بالنسبة لي انا اهم حاجات، معناها مانيش باش نحكيو على ال transport والتعب والمصروف. الاستراتيجي نتاع ال télétravail، pourquoi pas حتى à part الكوفيد و à part كل شيء، معناها تنجم plusieurs sociétés تاخذها comme معناتها comme exemple، معناتها حتى من ميتزو اللي هي حاجة ناجحة برشا، معناها que ce soit لل société ولا l'employé.